أعمال هذه الليالي هواية مهمة. ثلث رمضان انتهى، تعال بهالثلثين الباقي شوية الصالح مع المعنى مع القرآن. هالليلة فيها صلاتين، صلاة سهلة وصلاة شوية وقت تاخذ. الصلاة اللي ما أقول صعبة، ساعة زمان تاخذ وقت من عندك، ولكن مقابل الساعة تدري شو تحصل؟ ساعة يعني أقل من مباراة كرة قدم. 20 ركعة صلاة هذه الليلة النية، كل ركعتين بتشهد وسلام، كل ركعة 30 مرة تقرأ سورة قل هو الله أحد. ساعة ياخذ وقت، أقول لك أنا صليت بساعة. هاي الصلاة إذا تصلوها هذه الليلة وعد من رسول الله، قال رسول الله من صلاها أولا وسع الله عليه. وين هذول اللي يقولون ما عندنا رزق؟ وين هذول اللي يقولون احنا فقراء؟ وين الذي يريد رزق، يريد توسعة من الله سبحانه وتعالى؟ الله يوسع عليك هذه الليلة ببركة هذه الصلاة، وعد من أمير المؤمنين ومن رسول الله. صلوها، لا تخلي الشيطان ما يخليك. أدري الشيطان ما يخلي بعض الناس، يشغلك بأي شغلة، ولكن اكسر ركبة الشيطان، اقفل الباب على نفسك، قل ما أطلع إلا أن أصليها. الصلاة الثانية سهلة جدا، ركعتين، صلاة ليلة الاثنين هالليلة ركعتين، كل ركعة بعد الحمد تقرأ مرة آية الكرسي وقل هو الله أحد والمعوذتين، يعني القلائل قل الثلاثة، قل يا أيها الكافرون لا، بس الثلاثة. سورة الحمد واضح، آية الكرسي واضح، قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. هاي تأخذ تقريبا دقيقتين وقت. بعد ما سلمت على قعدتك 10 مرات بتقول استغفر الله ربي وأتوب إليه، 10 مرات استغفار بعد ما كملت. هذا وعد من رسول الله يا ناس، على منبر رسول الله ده أقول لكم ثواب عظيم عظيم. واحدة من عندنا الآن الوقت اللي يداهمني، واحدة من فوائد أنه كتب لك 10 حجج و10 عمرات مقبولة. يا مناس تعبون يروحون مرة للحج، الله سبحانه وتعالى يعطيكم هذا الثواب العظيم. شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله. لا تخلي أكو شوية رين على قلبي، خلي أوخر بهاي الصلاة، خلي قلبي يصير صيقلي، قلبي يصير نظيف هذه الليلة بهذه الأعمال الصالحة.